بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي ندويو على البارتي الاولى في الريجيونال اللي غندوزو في امتحان ان شاء الله في الاسبوع المقبل. الويندوز سيرفر غادي ندويو على شنو الويندوز سيرفر. الويندوز سيرفر ايت ان سيستم ديكسبلواتاسيون بيرمي دو فورني بليزيور سيرفيس ديبلوي بار مايكروسوفت. هذا واحد سيستم ديكسبلواتاسيون كان اكسبلواتي في لا ماشين باش يعطيني لي سيرفيس ويقدم لي لي سيرفيس، ومنهم ويندوز سيرفر 2012. بعدا غندويو على شنو هو سيرفر. سيرفر هو un dispositif informatique qui décrit plusieurs rôles et fonctionnalités au client. Serveur هو واحد ديسبوزيسيون انفورماتيك، هو واحد الماتيريال انفورماتيك تعطينا واحد الخدمات، وهذا السيرفر انفورماتيك نقدر انستالي فيه لي رول دي فونكسيوناليتي باش يعطيني هاد لي سيرفيس بيان لي كليون. لي فيرسيون ديال ويندوز سيرفر 2012 قلنا كاين ستاندار داتا سنتر اسونسيال فونداسيون. الداتا سنتر هي اللي غاليه بزاف، وهي ليسونس ديالها غاليه بزاف، وكيخولي يدخل لينا شحال من كليون فاش غتكون عندنا داتا سنتر اكثر من 10000 ايتيليزاتور. ستاندار واسونسيال وفونداسيون ما كتفوتش لينا 25 يوزر، وبحيث ان الداتا سنتر كيكون فيها الفيرتواليزاسيون والاخرين ما كيكونش فيهم فيرتواليزاسيون. دابا غندويو على الكلاود. Qu'est-ce que ça veut dire le cloud? Le cloud, c'est une technologie client-serveur à distance qui autorise le stockage des données personnelles. هاد الكلاود هي واحد التكنولوجيا كتسمى تكنولوجي كومبيوتين ولا كومبيوتين كلاود. هاد التكنولوجي كتخولي انا ندير واحد ستوكاج في واحد الفريم وفي ا ديستانس، ونورجستري لي دوني ديالي تري سيكوريزمون، زعما نحطهم مسيكوريزين. هاد الكلاود كاين فيه ثلاث انواع: نياج بريفي او ديديي seulement pour les partenaires qui ont un login aux données privées. هذه كنديروها من الشركاء اللي كاين معنا في الشركه، العملاء اللي خاصهم واحد ليسباس كبير باش يونغيستريو دونك، وهذا كيكون بريفي يعني كنخلص عليه فلوس. قد ما كان ليسباس كبير كنخلص عليه بزاف. نياج بيبليك العكس ديال نياج بريفي. نياج بيبليك هي واحد ستوكاج دي دوني ا ديستانس ليميتي، هذا محدود يعني ليميتي، يعني بحال اي كلود عندي بيرسونيل يعني بيبليك، اي واحد عنده تليفون ديالو كيقدر عنده 5 جيجا ديال ليسباس اني يخلص عليها. الا بغيت نزيد فوق 5 جيجا خصني نخلص نورمالمون. دابا نياج هيبريد كتعني انه ميكسي يعني مخلط فيه بريفي او بيبليك. هاد الكلاود هيبريد كي كونتيان لو نياج بريفي اي بيبليك. هاد النياج هذا تيكونوا فيه مخلطين لو نياج بيبليك و بريفي. دونك قد ما كان ليسباس كبير، قد ما كان ليسباس كبير كنخلص عليه بزاف، قد ما كان صغير كان ما كنخلصش بزاف، كنخلطهم بجوج باش نقص في لو كوست، زعما كنقص في لو بري. دابا غنعرفو شنو هو دي اس سي بي اللي لاكرونيم ديالو ديناميك هوست كونفيغوريشن بروتوكول. DHCP est un protocole qui permet de fournir les paramètres d'adresse IP à partir d'un serveur DHCP au client DHCP. يعني شنو هو DHCP؟ واحد البروتوكول كيقدر يوزع لنا بزاف واحد مجموعه ديال لي زادريس على مجموعه ديال لي كليون اللي بطبيعه الحال عندهم دي ماشين، ماشي اي ماشين، يعني كاع لي هوست اللي يقدر كتاخذ ادريس اي بي في واحد لونسومبل. يعني مثلا دابا علاش درنا هذا البروتوكول ديال دي اس سي بي؟ عندنا واحد لونسومبل ديال عندنا واحد الشركه فيها 100 هوست. واش هاد الادمينستراتور يبقى كل بوست يبدا يدخل ليه ادريس اي بي بوحدو؟ يعني داكشي باش كياخذ درت واحد البروتوكول كيتسمى دي اس بي اللي كان انستاليو في سيرفر دي اس بي اللي كيقدر يعطريبي لنا مجموعه ديال لي ادريس اي بي 100 هوست 200 هوست ماشي مشكل العدد، وفي واحد الطون زعما بسيط. دابا غنشوفوا لي سيرفور دي اس بي ايكوت اوبور نيميرو 67. يعني لي سيرفور دي اس بي كيتصنت البور اللي فيه الرقم 67، يعني اي ميساج جاي البور 67 كيعرف جاي من كليون يعني باغي واحد لادريس اي بي. لو كليون دي اس بي كيتصنت بواحد لو بورت 160، يعني ما بين الكليون والسيرفور لي ميساج كيمشيو ما بين لي بورت 160 و 67. دابا غنشوفوا شنو هو الميساج دي اس بي. lorsqu'un client joint dans le réseau il nécessite un adresse IP et un paramètre IP. يعني اي utilisateur ولا كليون مجواني معنا في الدومين خاصو واحد لادريس اي بي باش يقدر يخدم بها. لي زادريس اي بي لي ميساج ديال لي زادريس اي بي كيتسموا لي روكيت دورا. دورا واحد الاختصار ديال دي ديسكوفر او اوفر ا ار ريكويست ا اك. دي اس بي ديسكوفر يعني دي اس بي للاكتشاف،
يعني الكليون كيصيفط واحد الروكيت كتسمى دي اس سي بي ديسكوفر باش كيكتشف لي سيرفور دي اس سي بي اللي عندنا في هذا الريزو. دي اس سي بي اوفر كيصيفطوا لو سيرفور اللي وصلوا الميساج ديسكوفر. كي اوفر يعني عرض، كيعرض عليه لي زادريس اللي كاينين عنده، شنو هما الموبايل، شحال الموبايل اللي عندها، لا ديري دو باي اون جينيرال. دي اس سي بي ريكويست يعني طلب. هاد الكليون فاش كيتوصل باوفر يعني كيتوصل بواحد العرض، خصو يقبل ولا ما يقبلش. يعني الا دار خصو يصيفط ريكويست، خصو ضروري يطلب. كيصيفط دي اس بي ريكويست كيقول ليه انا تنطلب مثلا لادريس اي بي 192.168.0.2. كيصيفط دي اس بي اك، لو سيرفو كيصيفط دي اس بي اك يعني راه قبل ليه ولا لا. الا كان قبل ليه لادريس اي بي وقبل ليه العرض ديالو كيصيفط ليه اك، ما كانش قبل كيصيفط ليه اناك. اك كتعني اكنوليجمنت، واناك نو اكنوليجمنت. وهادو دي اس سي بي ديكلاين لو روكيت كيصيفط واحد الروكيت ا ار بي. هادو اللي دايرين انا حنا دابا بالصفر هما اللي كيكونوا في الباك جراوند يعني في الخلفيه.